بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المؤمنون الموحدون بالله، من المعاني الجميلة التي ينفرد بها الصيام ويغذيها هي مراقبة الله سبحانه وتعالى، وهي خلق جميل يجتهد الصائم أن يصل إلى درجة الإخلاص الكامل لله، وهذا ما نستنبطه من الحديث النبوي الشريف، وهو حديث قدسي ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله سبحانه وتعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ب6 من شوال فكأنما صام الدهر كله. اللهم وفقنا لصيامه وقونا لقيامه، وألهمنا الرشد والطاعة والبر والإحسان يا رب العالمين. وأشكركم لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.